بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على خير خلق الله نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، عنوان الحلقة: المهدي والحوراء والإصلاح النفسي الذي يسبق الاجتماع. الإمام المهدي والحوراء والإصلاح النفسي الذي يسبق الاجتماع. في حلقات ماضية ذكرنا أن الإصلاح النفسي الذي يكون للحوراء ذكرت أنه يكون للحوراء، ولكن ما وصل للقناة أنه يكون للاثنين معا. إصلاح النفسي يكون للاثنين معا. كما يفهم أو كما فهمت أنه إزالة الاختلافات، فما كان يراه الإمام شيئا يغضبه ستراه الحوراء أيضا شيئا لا يرضيه، بمعنى ما كان يحدث من خلافات على أمور معينة وهذه الأشياء، ما كان يراه الإمام يغضبه أيضا سيغضب الحوراء، بمعنى أنها الأمور التي كانت تغضب الإمام ستراها أنها هذه الأمور لا تحبها، حتى وإن كان ذلك لإرضاء الإمام. كذلك الإمام المهدي يرى في تصرفاتها وهذه الأمور، يرى أنها تفعل ما يرضيه فيحدث توافق. هذا التوافق لا يكون إلا بالله. أن تحب شيئا وأن تبغض شيئا وأن تميل لشيء، هذا بفضل الله. هو الذي حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم كفر والفسوق والعصيان. فإذا أراد الله أن يحدث توافقا تاما بين رجل وزوجته وهذه الأمور، سيحدث هذا التوافق التام، لأن الله يريد لهما التوافق والسعادة وهذه الأمور. فكل شيء بقدر الله وحكمه وإرادته. هذا التوافق يكون إصلاحا للنفس. هما نفس واحدة، فالإصلاح للنفس كما ذكرت أن الإصلاح النفسي للحوراء وللإمام أيضا كما وصل، لأن النفس لديهما نفس واحدة، فالإصلاح لهذه النفس حتى يذهب ما بين النفس وبعضها من أي خلافات. الشيطان دوما يسعى لإيجاد الخلاف والاختلاف والتنازع، وهذا مخالف لمراد الله بين المؤمنين. الله جل وعلا حذر المؤمنين من الخلاف والاختلاف والتنازع: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم قوتكم. وقوة الإمام والحوراء هي قوة نور عظيم،
الناس يرون هذا شيء عجيب، ولكن اتحاد النورين هذين ينتج عن ذلك آثار عظيمة تعود بالخير على المؤمنين. فالشيطان يسعى للاختلاف، والله يحذر من الاختلاف. قوله تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. خلاف بين المؤمنين عاقبته العذاب الأليم، لأن الاختلاف سبيل الشيطان، والاتحاد والتعاون والتوافق سبيل الرحمن. فمن صار في سبيل الشيطان تنازع واختلف مع المؤمنين. والأمر عجيب أساسا. أنا ذكرت أن نور المهدي المكتمل أو نور خليفة الله هو نور الإيمان، النور الذي ينير درب الإمام والحوراء ويتحد بمقام الخلافة ويهدي دربهما نور روح القدس، ونور روح القدس هو نور الإيمان. فكيف يحذر الله المؤمنين من التنازع وأصحاب النور الأصل والأساس تدفعهما النفس إلى التنازع والاختلاف؟ هذا شيء يجب أن يزول وينتهي تماما، لأن سبيل الاجتماع، سبيل الوحدة، هو سبيل التعاون والتوافق والوحدة. وإن هذه أمتكم أمة واحدة، أمة المؤمنين. وأصل المؤمنين روح المهدي وروح الحوراء هما الروح القدس الذي يجمعهما. فالتوافق بينهما، الاجتماع، الاتحاد هو بداية اتحاد الأمة كما ذكرنا. توافق المهدي والحوراء هو بداية توافق المؤمنين، يعقبه نور عظيم. كما جاء في رؤى أن المهدي عبارة عن نقطة بيضاء ستبدأ بالتوسع والامتداد فوق الأرض. كانت صورة الأرض سوداء، فمن هذه النقطة ينتشر النور ويملأ الأرض. وهذا مصداق لقول النبي صلى الله عليه وسلم: يملأ الأرض عدلا بعد أن ملئت جورا وظلما. نقطته بداية العدل الذي يعم الأرض جميعا. والظلم ظلمات، نفس معنى الرؤية التي رأت أن المهدي نقطة بيضاء تتوسع، بدأت في التوسع والتمدد لتعم الأرض كلها. بداية هذا بداية توافق النفس الواحدة، تتوافق مع مراد الله، تتوافق مع حكم الله بالوحدة والاتحاد والامتثال لمراد الله من اجتماع النفس الواحدة واكتمالها ووحدتها. فاجتماعهما بداية ظهور مقام الخلافة، مقام العدل، مقام الخير. فبداية ذلك الإصلاح النفسي.
الإصلاح النفسي هو الأساس. فإذا بدأ الإصلاح النفسي بإذن الله وحسنت النوايا، هناك من ذكر في الحلقة الماضية قال كيف يحدث اجتماع، وكيف ولماذا تقول الحوراء تجتمع بالإمام؟ ربما المعابر مغلقة، وربما الظروف لا تسمح ولا تستطيع. وأنا أقول لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إذا صلحت النوايا وصلحت النفوس والتجأ الجميع للدعاء، وذكرنا أن القناة أمرت بالدعاء للحوراء، جعل الدعاء كله للحوراء. فأنا أحسب أن الإمام المهدي إذا قام بالدعاء للحوراء جعل كله وكل دعاءه للحوراء، وجعلت الحوراء كل دعوائها للإمام، سيستجيب الله دعاءهما، لأنهما يريدان الخير. إنما الأعمال بالنيات كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله. إنما الأعمال بالنيات. وفي آية لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. الإنسان يسعى، والله جل وعلا بناء على النية الطيبة سيصلح الأمور ويصلح الأحوال. إذا صلحت النوايا وتوجه الجميع بالدعاء لله سيصلح الله الحال، وما نراه بعيدا سيكون قريب، وما نراه صعبا فهو عند الله سهل يسير. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أية معابر وأية صعوبات لا قيمة لها أمام قدرة الله. مهم أن يهتدي الإنسان ويصلح نفسه وقلبه ويلتجئ إلى الله، ستصلح الأمور جميعا. فلهذا المعول على الإصلاح النفسي. إذا صدقت النوايا، إذا صدقت نوايا الإمام والحوراء في الاجتماع، إذا صدقت النية الخالصة لوجه الله ولإرضاء الله، وأن يكون الاجتماع إرضاء لله لا طلبا لهوى النفس ولا لشيء، إنما إرضاء لله ونصرة للحق، فحتما الله جل وعلا سييسر الأمور ويصلح الأحوال. فندعو في نهاية الحلقة، ندعو كما أمرت القناة بالدعاء للحوراء: اللهم أصلح الحوراء نفسا وجسدا، واهدها إلى سبيل الحق والرشاد، سبيل الاجتماع بالإمام، وأرها الحق حقا وارزقها اتباعه، وأرها الباطل باطلا وارزقها اجتنابه. اللهم اصرف عنها شياطين الإنس والجن، اللهم اغنها عن الخلق جميعا، ويسر أمورها، وأطعمها واسقيها، وأصلح أحوالها وأسعدها، فقد ابتليت كثيرا وأوذيت كثيرا، فاشتد الكرب عليها واشتد البلاء، وتحملت ما لا يتحمله البشر. فاللهم ارزقها واهدها إلى صراطك المستقيم، وارفع مقامها وثبتها
أصلح أحوالها واجعلها من أنصار دينك دين الحق، واجمعها بالإمام المهدي الحق ليظهر الحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، وينتصر المؤمنون على الكافرين. آمين آمين آمين. هذا وبالله التوفيق، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.